بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يشهد الله تبارك وتعالى بهذا القرآن المنزل من عنده سبحانه وتعالى وأنه قد أنزله سبحانه وتعالى بصائر للناس. قال جل وعلا: هذا بصائر للناس. هذا القرآن، هذه الآيات المنزلة من الله تبارك وتعالى بصائر للناس، أي أنها نور يجعلهم يبصرون الطريق، يعرفون الحق من الباطل، الهدى من الضلال، الشرك من التوحيد، يعرفون طريق الله تبارك وتعالى المستقيم وصل إلى جنته ورضوانه، يعرفون طرق الشيطان فتستبين لهم كل الأمور. هذا بصائر للناس، وهو موضح سهل يستطيع الجميع أن يفهموه. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فهذا الكتاب بينات للناس كلهم، ولكنه هدى ورحمة لقوم يوقنون، أهل اليقين، أهل التصديق، الذين يصدقون تصديقا حقيقيا ويؤمنون. فهذا يهديهم الله تبارك وتعالى بهذا القرآن ويرحمهم به سبحانه وتعالى، لأنه يخرجهم به من الظلمات إلى النور. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم فاسقون. فهذا القرآن هدى ورحمة لقوم يوقنون. ثم قال جل وعلا: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. هذه عقيدة الكفار، بأنه ليس بعد الموت حياة ولا بعث ولا نشور، وأنه لا دار أخرى يأخذ فيها كل جزاء. المحسن يأخذ جزاء إحسانه والمسيء يأخذ جزاء إساءته. يعتقدون أن هذا لا يكون. الرب تبارك وتعالى يبين هذا، أن هذا حكمهم باطل واتهام للرب تبارك وتعالى، ويقول: أم نجعل الذين اجترحوا السيئات أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. أم حسب ظن. أم هذه التي يسمونها المنقطع، التي هي بمعنى بل وهمس الاستفهام، والاستفهام هنا للإنكار على هؤلاء الذين ظنوا هذا الظن الخبيث وحسبوا هذا الحسبان يعني الباطل. أم حسب الذين اجترحوا السيئات، اجترحوها فعلوها،
وذلك أن كسبوها، لأن الكسب يعني يسمى جرح، وتسمى كل يعني الإنسان ما يكسبه الإنسان بيده وبرجله تسمى جوارح. هذه فاليد جارحة والعين جارحة، ومعنى أنها جارحة أنها تكسب. أم حسب الذين اجترحوا السيئات اجترحوها اكتسبوها، والسيئات جمع سيئة وهي كل معصية، وسميت سيئة لأنها هي يعني السيء هو ضد الحسن، ثم هي تسوء صاحبها في النهاية، هي لا بد أن تسوء صاحبها. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات، يجعلهم الله تبارك وتعالى مثل أهل الإيمان والعمل الصالح سواء محياهم ومماتهم، يعني أن محياهم في الحياة سواء، ثم مماتهم بعد ذلك يكونون مستوين في هذا، يعني يستوون في الحياة الدنيا ويستوون عند الموت؟ استحيل. الله تبارك وتعالى ميز حياة المؤمن عن حياة الكافر، فالمؤمن في حياته يكسب الطيبات، هداه الله تبارك وتعالى ووفقه إلى طريقه، هداه سبله، فهو يسير على نور من ربه بإيمانه بالله تبارك وتعالى وتوحيده له وعمله العمل الصالح، وتكون حياته كلها له خير، ولا يصيبه في هذه الدنيا من قضاء إلا وهو خير له. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، يقول النبي: إن أصابته سراء فشكر كان خيرا له، يؤجر على هذا، وإن أصابته ضراء فصبر كان خيرا له. فهذا خير، كل قضاء يقضيه الله تبارك وتعالى لعبده المؤمن في الدنيا كله خير. فالسراء نعمة معجلة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، فهذه نعمة معجلة يعجلها الله تبارك وتعالى، يسره الله تبارك وتعالى بما يعطيه من المال، من الصحة، من الأولاد، هذه مسرة معجلة له وثواب معجل، كما قال الله في إبراهيم: ولقد آتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثواب من الله تبارك وتعالى على الطاعة معجل. إن أصابته ضراء فصبر على هذا فهذا كان له خير كذلك، ثم هو موفق في عمله، يعمل يقدم لحياته، يعمل للآخرة، فصلاته وصيامه وزكاته وحجه وفعله كل هذا عمل إنما يضعه في كيس أعماله، يوفره يدخره ليوم القيامة، وله بكل يعني ذرة من الخير فعلها أجر عند الله تبارك وتعالى وحسنة. لو تحركت شفتاه فقال الحمد لله غرست له نخلة في الجنة. لو تصدق بصدقة الله تبارك وتعالى ادخرها له، تصبح 10 دينار ب10 إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، ثم الجزاء لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. صلى ركعتين خير من الدنيا وما فيها، ثواب الركعتين هذه عند الله تبارك وتعالى خير من الدنيا كلها وما فيها. فلو أن إنسان كسب بعمله الدنيا كلها وما فيها بسعيه وجده واجتهاده وحازه، فلا شك أن من صلى ركعتين خير منه، لأنه حاز أعظم مما حاز هذا، حاز في الآخرة من الثواب على هاتين الركعتين التي قد لا يمضي فيها دقيقتين، لكنه يحوز من الأجر والثواب أكثر من الدنيا كلها وما فيها، وخير منها، خير من أن يعطى الدنيا كلها وما فيها. فإذا المؤمن حياته هذه حياته، فكلها حياة خير. ومماته عندما يموت يبشر، من أول ما تقبض روحه يأتي ملك الموت عند روحه يبشره، يقول: اخرج أيتها الروح الطيبة كانت تسكن في الجسد الطيب. يرى ملائكة الرحمة أمامه، يبشر: لا تخف، هذا يومك الذي كنت توعد، لا تخف، أنت مقدم على خير، فيبشر بالجنة. ثم بعد ذلك عند البعث والنشور يلتقي مع رضوان الله تبارك وتعالى ومع جنته ومع الفوز العظيم. هذا حال المؤمن. أما الكافر لا، الكافر الذي كفر بالله تبارك وتعالى واجترح السيئات، أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. الذين اجترحوا السيئات، وأعظم السيئات سيئات الكفر بالله تبارك وتعالى والشرك، هؤلاء الله تبارك وتعالى
يعني يجعل عيشتهم في الدنيا كلها نكد وضنك وخسار، فهذا يسعى كل حياته في خسار نفسه، في هلاك نفسه وفي الخسران. فعمله بالمعاصي عليه، يكسب السيئة يرتهم بها وتبقى عليه. أثر هذه السيئات في الدنيا أثر سيء، من أن الله تبارك وتعالى يعني السيئة تورث سيئة مثلها، هذه عقوبة، من أن هذه السيئة قد يحرم بها يعني بعض الخير من الرزق. هذه السيئة تسوء يوم القيامة، يتمنى أنه لم يرها. ما يمتع به في هذه الحياة الله تبارك وتعالى يشوبه إياه بالنكد. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ينسيه الله تبارك وتعالى نفسه، لا يعمل للآخرة، لا يفوق من سكرته ومن عماه الذي هو فيه. فذرهم في غمرتهم حتى حين، في غمرتهم سكرتهم التي هم مغمورون فيها، في معاصيهم التي هم مغمورون فيها، فيبقى مغطى على قلبه وعلى بصره غشاوة، كما قال تبارك وتعالى في الكفار: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فالله تبارك وتعالى يضله، يطمس بصيرته، يطمس بصره، يبعده عن طريق الحق، يصرفه بما إذا أعطاه في الدنيا فإنما ليشغله وليصرفه عن طريق الخير. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أملي لهم، أمهلهم في معاصيهم ليزدادوا إثما، فتبقى حياته كلها خسارة له. فأما من بخل واستغنى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسر. ييسره الله تبارك وتعالى لطريق العسرة، النار. ومعنى ييسره يعني يجعل طريق النار سهلا عليه، محببا إليه، فرحا به. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا، يزين له الباطل والشر والكفر والفسق والمعاصي، تزين وتجمل في نظره، فيرى أنه على الحق والصواب ويحبها ويستأنس بها ويسير فيها. عقوبة له من الله تبارك وتعالى. فلا يمكن، الله تبارك وتعالى يقول: لا يمكن أن يجعل من يعمل السيئات كمن هو مؤمن يعمل الصالحات. فالمؤمن الذي يعمل الصالحات هو في رضوان الله تبارك وتعالى وفي رحمته في الدنيا أولا ثم في الآخرة. وهذا الذي اجترح السيئات هو في الخسار، يجعله الله تبارك وتعالى في الخسران في الدنيا، ثم المآل الذي هو أسوأ مآل جهنم وبئس القرار تنتظره في الآخرة. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. نجعلهم في الحياة وفي الموت، يعني سواء، إن هذا وهذا سواء. طبعا هذا ظن الكفار أنه يعني هم يعيشون، يعني أن الكافر يعيش مع المؤمن والكل يعيش، والغلبة للأقوى، ومن لا يظلم الناس يظلم، والغلبة للأقوى، وتنتهي. إذا مات الجميع مات، فلا حكومة بعد ذلك. وأن عمل المؤمن مهما عمل هو لا ثواب له ولا أجر له في الآخرة، وليس هناك يعني مثوبة لهذا الأمر. فهذا ظن الكفار. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. قال جل وعلا: ساء ما يحكمون، يعني هذا الحكم الذي حكموا به على هذه الحياة، وأن ليس إلا هذه الحياة أسوأ حكم. لا شك أن هذا حكم سيء، وهذا اتهام لله تبارك وتعالى، وهذا جعل أن الله تبارك وتعالى ليس بحكيم، وأنه خلق هذا الخلق عبثا وسدى، ليس له غاية وليس له هدف. قال جل وعلا: وخلق الله السماوات والأرض بالحق
ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. يعني أن الله هو الرب الحكيم سبحانه وتعالى، فلم يخلق هذه السماوات العلى وهذه الأرض إلا بالحق، ومن خلقها بالحق أنه هو الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد والذي لا كفء له ولا ند له، وأنه هو بديع السماوات والأرض، وأنه هو خالقها سبحانه وتعالى. خلقنا سبحانه وتعالى لنعرفه ونؤمن به سبحانه وتعالى، نعرفه من خلال آياته في الخلق سبحانه وتعالى، ومن خلال عظمة هذا الخلق الذي يدل على عظمة الخالق سبحانه وتعالى، ثم لنؤمن به، لنشكره سبحانه وتعالى على إحسانه وإفضاله سبحانه وتعالى، لنسير في الطريق الذي أحبه لنا، يأمرنا وينهانا، فنسير في الطريق الذي أحبه سبحانه وتعالى ونبتعد عما نهانا عنه سبحانه وتعالى، ثم ليظهر الجميع صفاته سبحانه وتعالى. فهذه الجنة هي رحمته، لأنه هو الرب الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى العفو الكريم، وهذه النار هي عذابه ونقمته في أهل معصيته سبحانه وتعالى. فهذا خلق السماوات والأرض لم يكن إلا بالحق، وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت، يعني ليجزي الله سبحانه وتعالى كل نفس بما كسبت، ما يدل على عظمته سبحانه وتعالى، وأنه قد يعني أحاط علما بكل مخلوقاته سبحانه وتعالى، وأنه لا يفوته فائت، ما في شيء يفوت الله تبارك وتعالى، وأنه هو القائم على كل نفس بما كسبت سبحانه وتعالى، وأنه يجزي بالحسنة مثلها سبحانه وتعالى أكثر منها في الثواب، وأنه يجزي بالسيئة كذلك، فهو يجازي بالحسنات والسيئات. ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون الجميع. فالمؤمن الذي عمل الصالحات لا يظلمه الله تبارك وتعالى من عمله الذي وعده سبحانه وتعالى بالثواب عليه ولا مثقال ذرة. لو عمل مثقال الذرة من الخير، قدر نملة واحدة من الخير، فإن الله تبارك وتعالى لا يضيعها له، يعطيه ثواب عليه، لأنه قد وعده بهذا سبحانه وتعالى. وكذلك الكافر الذي فعل السيئات لا يظلم، يأخذ جزاء عمله هذا ولا يحمل عمل غيره، بل يلزمه الله تبارك وتعالى يعني جزاء هذا العامل الذي عمله. ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. ثم قال جل وعلا: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. هذه صورة من يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى لمن ضل عن سبيله سبحانه وتعالى، وفيها جواب لهؤلاء الكفار المعاندين الذين ظنوا أن ما ليست إلا هذه الحياة الدنيا وسنموت جميعا، والكفار والمؤمنون، وأنه لا بعث ولا نشور، وأنه لا جنة ولا نار ولا كل هذا، يعني ظنوه أن هذا ضرب يعني من الكذب والخيالات التي يقولها النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. فانظر الله تبارك وتعالى يعجب من حال هذا، كيف عاقبه الله تبارك وتعالى: أم حسب الذين اشترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. قال جل وعلا: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه، يعني انظر إلى هذا الذي اتخذ إلهه هواه، يعني فلينظر في شأن هذا. اتخذ إلهه واتخذ إلهه معبوده، هواه ما تهوى نفسه، فما تهواه نفسه يسير فيه. إن خيلت له نفسه خيال من الخيالات لا وجود له، أمر في الذهن فجعله خلاص إله وانتحله إلها وصار فيه. وكلما خيلت له خيالاته المريضة وهواه أي أمر من الأمور سار فيه، فهو يحل ويحرم ويسير بحسب ما تشتهيه نفسه وما تهوى. هذا الذي اتخذه إلها له. فمعبوده
هو نفسه وما تهواه. والحال أن المعبود الذي يجب أن تعبده هو المتفضل عليك، الذي تفضل عليك بالوجود، بالخلق، بالرزق، الذي يحييك يميتك، شأنك كله بيديه. فهذا الذي يجب أن تصلي له وتعبده وتؤمن به، الله سبحانه وتعالى، لا إله غيره المتفضل. أما أن يجعل الإنسان نفسه إلهه فما يشتهيه يذهب معه وما لا يشتهيه لا يذهب معه، وينتحل ما ينتحل بعقله وبخيالاته، ثم يسير في هذا ويجعل هذا يعني شيئا موجودا يعبده، كما هي تخيلات وتخرصات كل الذين عبدوا من دون الله تبارك وتعالى. من أين لمشرك العرب أن الله تبارك وتعالى يعني له ند وله شبيه وله نظير وله بنات كما يدعون؟ ومن أين للنصارى الذين يعني جعلوا عيسى هو ابن الله تبارك وتعالى وأنه يحيي ويميت ويخلق ويرزق؟ الذين عبدوا الشمس، عبدوا القمر، من أين لهم أنها يعني إله؟ إنما هذه بخيالاتهم المريضة، بأهوائهم، انحلوا هذا الأمر بخيالاتهم المريضة وبأكاذيبهم جعلوا هذه إله واتبعوا هذا. كذلك الذين أحلوا ما شاءوا وحرموا ما شاءوا وعبدوا ما شاءوا واتخذوا أصنام واتخذوا غير هذا، كلها إنما هي عبادة للأهواء، ما أملته أهواؤهم وتخيلاتهم هو الذي صار فيه. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ قال جل وعلا: وأضله الله على علم. لما جعل الهوى هو الإله فإن الله تبارك وتعالى أضله على علم، على علم من الله تبارك وتعالى أنه يستحق الضلال. يعني أن الله تبارك وتعالى لما علم أن هذا مستحق للضلال فأضله الله تبارك وتعالى، أو على علم من هذا الذي اتخذ إلهه هواه أنه على علم أن الذي يستحق العبادة هو الله وحده لا شريك له، لكنه ترك هذا وسار في اتباع هواه وترك طريق الرب سبحانه وتعالى. وختم على سمعه وقلبه، ختم الله على سمعه فلا يسمع. والختم معناه أنه قفلت وختمت بالختم، كما الشأن في كل شيء يعني عند البشر شبه أنه يحفظ ثم بعد ذلك يربط ثم يختم عليه الخاتم حتى يعرف إن كان يعني أنه لا يفتحه إلا من ضرب هذا الخاتم. فهذا الله ختم على قلبه، يعني أنه ختم على سمعه، أنه قفل هذا السمع وختم عليه بحيث أنه لا يفتحه يعني إلا من ختم عليه هذا الختم اللي هو الله سبحانه وتعالى. وختم على سمعه وقلبه فلا تنفذ له، لا ينفذ كلام من السمع ولا ينفذ كلام إلى القلب ليفقه. وجعل على بصره غشاوة، جعل غشاوة على البصر، والغشاوة الغطاء يغطي البصر. فإذا كان هذا قد أغلقت عليه كل منافذ العلم والمعرفة فلا يسمع ولا يبصر ولا يفقه بقلبه شيء، فمن يمكن إذا كان والله هو الذي فعل هذا، إذا كان الله هو الذي فعل هذا وهو الذي ختمها بنفسه فلا يفتحها إلا هو سبحانه وتعالى. فإذا كان الله فعل هذا بهذا الذي يعني ضل عن سبيل الله واتخذ إلهه هو، قال جل وعلا: فمن يهديه من بعد الله. سؤال للتقرير إن من الذي يهدي هذا من بعد الله؟ هل هناك من يستطيع أن يفتح قفل الله تبارك وتعالى ويدخل الهداية إلى قلب هذا ويجعل هذا الذي يعني ختم الله سمعه ووضع غشاوة على بصره أن يجعله يهتدي يسمع ويبصر؟ فمن يهديه من بعد الله؟ والجواب لا يوجد هناك من يهديه من بعد الله، لا أحد يستطيع أن يهدي من صنع الله تبارك وتعالى به هذا الصنيع. ثم قال جل وعلا: أفلا تذكرون. كذلك سؤال للموعظة والاعتبار: أفلا تتذكرون أيها الناس وتذكرون هذا وتعلمون أن الله تبارك وتعالى يعاقب هذه العقوبة؟ فكيف يكون بعد ذلك؟ كيف يظن الكافر بربه المجترح للسيئات أن يجعله الله تبارك وتعالى هو وأهل الإيمان سواء؟ يستحيل، هذا أمر يستحيل، بل هذا صنيع الله تبارك وتعالى في أهل معصيته في الدنيا.
انظر صنيع الله تبارك وتعالى ماذا يصنع في أهل يعني الذين يتبعون أهواءهم في الدنيا، فإن الله تبارك وتعالى يضلهم على علم ويختم على كل منافذ المعرفة ويجعله يعيش في هذا الضلال إلى أن يموت. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. ثم بين الله تبارك وتعالى إن هؤلاء مثل هؤلاء المشركون الذين يعني عموا عن طريق الرب تبارك وتعالى هو من صنع الله تبارك وتعالى بهم هذا الصنيع. وقالوا أي مشرك العرب ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. قال جل وعلا وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون. وقالوا هؤلاء المشركون العرب قاطبة كانت قد أجمعت على هذا الأمر واستقر عندها وأصبحت لا ترى أن هناك بعثا ونشورا، مع إيمانهم بالله تبارك وتعالى وإيمانهم بأنه ربهم خالق السماوات والأرض، لكنهم أطبقوا جميعهم واجتمع أمرهم كلهم على أنه لا بعث ولا نشور، لا بعث بعد الموت. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا، ليست هناك حياة أخرى بل هي فقط هذه الحياة الدنيا التي نحن فيها، نموت ونحيا. نموت في الأخير ونحيا، قدموا الموت لأن هذا هو الحقيقة يعني الكبرى في الموت، هذا خلاص. ونحيا يعني قبل هذا أنها حياتهم وموتهم فقط، ما قالوا نحيا ونموت لأنهم لا يؤمنون بحياة، وإنما قالوا نموت ونحيا يعنون بالحياة اللي هي الأولى. وما يهلكنا إلا الدهر، وما يهلكنا عندما يهلكنا إلا الدهر يعني مرور الأيام والليالي، فالدهر زمان، الزمان كر الأيام والليالي هو الذي يحكم علينا بالهلاك، يعني أن الإنسان خلاص مثل الزرعة مثل الثمرة مثل الشجرة، يخلص له بداية بذرة ثم يستوي بعد ذلك ثم يسقط ميتا وينتهي. هذه هي فقط يعني الحياة، لا حياة سوى هذه. والذي يحكم علينا بالموت هو نهاية مدة العمر يعني كر الجديدين، كر الليل والنهار. وما يهلكنا إلا الدهر، قال جل وعلا وما لهم بذلك من علم، ليس لهم علم بهذا الذي يقولونه، وإنما يقولونه بهذا الظن، هذا هو ظنهم وهوى، اتخذ إلهه هو بظنهم بأهوائهم قبل. قال جل وعلا إن هم إلا يظنون بالحصر، يعني ما هم إلا يظنون هذا الظن. يقول نظن هذا، نظن أن يعني فقط هي هذه الحياة الدنيا، ليس عندهم بهذا لا دليل ولا برهان، ما عندهم أي حجة ولا دليل ولا برهان أن يقدموه، فقط ظنونهم وخيالاتهم المريضة التي صورت لهم أنه ليست إلا هذه الحياة الدنيا، وأنه بعد الموت لا بعث ولا نشور. فهذه صورة من صور الطمس الذي طمس الله تبارك وتعالى به على قلوب هؤلاء يعني العرب المشركين. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. نقف هنا إن شاء الله ونكمل في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.